من أود بقلبي وأرى بطرف لا يرى بسواته. مضت الدهور وما أتينا بمثله ولقد أتى عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أخائر السخائر وبشائر العشائر، أعموا صباحا وانعموا استباحا، وانظروا إلى من كان ذا نبي وندم وجدة وجدت قاعلة لا أملك بيت ليلة. إن مدحته نزما فهو لك حتما. أكرم به أسفر راقت سفرته، جواب آفاق ترامت سفرته. ما شاء الله. مذكورة سمعته وشهرته، يا حبذا نظاره ونظرته، حبذا مغناته ونصرته. كم آمر به استتبت مرته، أنجز حر ما وعده. خذه غير مأسوف عليه. بارك الله فيك. يا شيخ تعال، هل لك في أن تزمه ثم تزمه؟ تبا له من خادع مماسق، أصفر في وجهين كالمنافق، يبدو بوصفين لعين الوامق، زينة معشوق ولون عاشق. جيد. وحبه عند ذوي الحقائق يدعو إلى ارتكاب سخط الخالق. أحسن أحسن. لولاه لم تقطع يمين سارق، ولا شكى الممثول مثل العائق. ما أعذر وبلك. والشرط أملك. خذ. بارك الله فيك. ما شاء الله.